طابلو دو فارياسيون بدا اول حاجه الدومين ديال الديفينيسيون ديال اف واش خصك يكون اكس كبر من الزيرو ياك دونك هي 0 بلس لانفيني ما نقولوش بلا ما نديروها صافي. اول حاجه تنحسبوا اف بريم ورا اف بريم ماشي يقول لك ايتوديي لا فارياسيون دو اف ln de x plus 1 égale à 0. اي حنا نهضروا الكونسيبت اون جينيرال ماشي لا تكنيك. اون فوا يقول لك طابلو دو فارياسيون خصنا طابلو دو سين ديال اف بريم ولا ايتوديي لا فارياسيون خصنا طابلو دو سين ديال اف بريم. ها لا كيسيون تتكون هي هادي étudier la variation de f sur le domaine de définition les 0 plus l'infini. Alors là parfois tu peux montrer que f croissante décroissante نفس الحاجه تنديروها فاهمين اش غادي نجيو نديرو قلنا الا بغينا نديرو ليتود ديال لا فارياسيون ها لا ريبونس هي هادي on fait l'étude de sin ديال on fait l'étude de sin. F premier. Voilà, on fait l'étude de sin de f' de x. واضح؟ واش عندنا هنا شي برودوي؟ لا. واش عندنا شي كسر فيه شي حاجه بوزيتيف؟ لا، دونك هادي اوتوماتيكمون بحال ليكواسيون ln de x plus 1 ايكال 0 صافي؟ ها هو f' de x égale à 0 équivalent لما نديروهاش كاع نديرو ديريكتومون ln x plus 1 égale à 0 équivalent هنا إلا خرجتنا بحال إلا كان ln de x plus nombre ln de x moins nombre non fois ln de x نحلو معادلة ديريكتومون صافي إلا كان ان نومبر ln de x plus 1 nombre ولا ln de x بوحدها مثلا اولا x moins 1 x شي حاجة اللي لو سين ما تيبانش بوزيتيف ولا نيجاتيف مرون فهمنا égal donc x égale e puissance moins 1 صافي مزيان لقينا لا سوليوشن اش تندير الطابلو دو سين ديال اف بريم قلنا الا بغينا لا فارياسيون اش نديرو الطابلو دو سين ديال اف بريم ريبيتيسيون غادي خصها تكون محفوظه ناخذوا المحفوظات شحال كيدير لهم دراسه وي الحمد لله Plus moins. غادير هنا بلس علاش حيت ln دو اكس مضروبه في ان نومبر كي هي بوزيتيف مزيان اش نجي تنشوف فين تا اف بريم الي نيجاتيف وفين تا اف بريم الي بوزيتيف الا كانت اف بريم نيجاتيف اف كي تكون Décroissant. والا كانت اف بريم بوزيتيف فوالا كيفاش تنقولها اون quel que soit x appartient à l'intervalle L'intervalle 0 e puissance moins 1 f prime qui دايره في هذا est الانترفال décroissante. f prime de x qui دايره نيجاتيف Négatif, il y a un décroissant. لا f prime خاص تقولهم نيجاتيف. لا f prime نيجاتيف f décroissant Ah, F. واش فهمتيني f prime ماشي décroissant حنا ما عرفناش f prime واش décroissant ولا croissant دونك f مالا décroissante sur اش من الانترفال 0 sur 0 e puissance moins 1 وعاوتاني on a quel que soit x appartient à l'intervalle e puissance moins 1 plus l'infini f prime qui دايره supérieur. positive f prime de x مالا supérieur ou égal à 0 alors f مالا est croissante sur h e puissance moins 1 plus l'infini Plus l'infini. فهمتي هادشي ياسر انا غادي معاك باين هادشي لا واش ما قلتي هادشي تلفت لك مره دابا باين فارياسيون طابلو دو سين ديال اف بريم صافي طابلو دو سين ديال اش اف بريم فهمتها فارياسيون صافي تنشوف فهمتها اف بريم بوزيتيف اف كرواسون فهمتها اف بريم نيجاتيف نيجاتيف تتكون ديكرواسون فوالا ولا عاودنا نفس الجمله لا ما يعني صافي ما عرفتش تضحك عليها لا جو بونس سي نيجاتيف ياك واخا اييه اون اوتر كيستيون اييه ناقش جوج في الوطن دابا قال لك dresser le tableau de variation de f le tableau de variation de f عندنا لا فارياسيون ديجا درنا ليتود ديال لا فارياسيون اش كيخصنا الا بغينا الطابلو اش تنديرو كولون فيها اف وحده فيها اف بريم اي الله يعطيك الصحه تنديرو واحد لا لين فيها اف هذه اول حاجه فيها الدومين ديال الديفينيسيون صافي فوالا وتندير هنا اف بريم وتندير هنا اف
وتندير او بويسونس موان 1 اش قلنا عندنا هنا بلس هنا موان صافي تدو تما كاز هنا ديكرواسونت فوالا وهنا كرواسونت كرواسونت وهنا تندير اف ديال او بويسونس موان 1 وهنا تنحسب لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 بلس ا دروات ولا ليميت هنا كون اكس طون فيغ بلس لانفيني هو ما تحطوش ما تكتبوش هادشي هكاكم في الطابلو ماشي هادشي تنحسبوهم تنكونوا حاسبين تحطوا الريزولتا هنا صافي باش ندوزو لا ديريفاسيون اذا تمنا هي حنا مولا فين لا مازال ما عرفناش هنا بطاطسينا 0 وهنايا بلس لانفيني جو زيرو بلس علاش حيت بغينا نحسبوا لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 بلس وهنا بلس فين نورمالمون واخا ايش غنديرو حنا نشوفوها حنا كنديرو واحد القضيه زوينه هي ما زوينه التوزع هاهي صافي شوف هنا اول حاجه قلنا غادي نديرو نحسبوا لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 بلس ديال اف دو اكس هي لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 بلس اكس ال اكس هي ديال اف دو اكس شحال تسوى هاد لا ليميت زيرو. 0 اكس ال اكس 0 تنفكر استاذ لي ليميت تفكري انك نسيتيهم فعلا صافي هادي قاعده هادي شحال خرج ليا 0 نحطوه صافي لا ليميت هنا غادي نحسب لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني اف دو اكس اللي هي لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني اكس ال اكس هذا طون فيغ بلس لانفيني فوا بلس لانفيني لا بلس لانفيني هي بلس لانفيني صافي ولا جوستيفيكاسيون هذه هي اش بلس لانفيني لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ال دو اكس ايكالا بلس لانفيني صافي عاد بنحسب اف ديال او بويسونس موان 1 هي او بويسونس موان 1 ln او بويسونس موان 1 لا تنعوض اكس كله او بويسونس موان 1 او بويسونس موان 1 هي او بويسونس موان 1 اشنو هي ln ديال او بويسونس موان 1 هي موان 1 ln او شابوتي هنا هي او بويسونس موان 1 فوا اللي هي موان او بويسونس موان 1 شتي شحال ظريف عمرنيش تفادل ياك زوينه هادي زيني كاع خفيفه كان يلا دوزو l'exercice la question 2 f de x égale اكس وكاري x au carré moins 1 ln x يلا اكزرسيس اش شوفوا معايا حافظهم f prime de x اش عندي هنايا اون فوا تيبان لي قاوس لاصق في شي حاجه ولا شي حاجه ملاصقه مع شي حاجه اييه تنديرو بلس لا ديريفي ديالها حنا غادي نكتبو بحال هكا لا ديريفي هادي لا ديريفي صافي ماشي البريميتيف لا ديريفي فهمنا ما صدق فكره عرفتها شي حاجه جديده شوفي ما يمكنش هكا طلعت عقلوا لهم صافي واحد القزوم ما كنت ها حنا نحقسوهم تنساليهم ونحطهم دوت نحقسوهم صافي يلا شوفوا هنا لا ما شوفوا هنا عندنا ان برودوي هذا راه الضرب صافي غنديرو تيولي بلس هي اكس او كاري موان 1 ln اكس تنعاودها دو فوا قلنا وقت ما عندنا فوا تيولي عندي بلس تنعاود هاد لو برودوي شحال مره دو فوا ما عنديش مشكل باش تنبدا الاولى الثاني اشنا هي اكس او كاري موان 1 بريم نخليوها سيدنا لي بارونتيز لا ديريفي ديال اكس هي 2 اكس هذه هي 2 اكس موان 0 لا ديريفي ديال 1 هي 0 نومبر ما لاصقش فيه اكس لا ديريفي هي 0 ln x plus x au carré moins 1 fois 1 sur x صافي مزيان ما نحيدش لي بارونتيز عندكم هذا المشكل ديال لي بارونتيز 2x moins 0 هي 2x 2x fois ln x هي 2x ln de x سالينا اكس او كاري سور plus تنشر x au carré fois 1 sur x هي x au carré sur x moins 1 fois صافي تاخذ هذا مع هذا واش هادي في هذا 2x fois ln de x مش هادشي في لا شوفي لي بارونتيز والضرب هاد بلس تيحل لك المشاكل تيهنيك صافي دونك هي 2x ln x بلس x moins 1 sur x وحنا سالينا هادي صافي بس ما فهمتش هادي ما فهمتهاش كيفاش نشر ديال ها هو x au carré fois 1 sur x هي شتا ايا قدتهم عندها مشكل في داكشي القديم ماشي الفهمه هي فهمت هادشي اللي تنديرو هي x au carré fois 1 sur x اللي هي x au carré sur x moins 1 ياك فهمتي تنضرب هذا في هذا وتعطي نشد هذا في هذا صافي ماشي النشر هادشي راه فراسك هادشي تيخلق المشاكل يخربقوا صافي ما الحمد لله هادشي راه فاهمينو دوزو لا تخوازيام اش قالت
اييه شحال من واحد هنا رقعها مزيان في هذا الطوازيام. هي 2 زعما زيكس. كلشي بيرجع يشوف واش راه ولا يلا هو قاعد جيتها ما رقعتهاش لا ما رقعتهاش شوف انا قاعد ولكن جيتها غتنتابعوا مشات راه شوف شحال من انت اللي رقعتها يمكن رقعه وحاول انه انت اللي رقعتي يلا واش بغيتي واخا ماشي مشكل انا ما مزيانش. يلا اف بريم دو اكس ايكال اش بغا عطينا هادي 2x plus 3 facteur ln de x moins x. صافي prime la dérivée بلوس صافي la dérivée ديال ان برودوي شحال بغا يعطينا قلنا بلوس ما بلوس درناش فوالا سمو ها ها لا dérivée شتيها اش بغي ندير غادي نعاود هادي دو فوا 2x plus 3 ln x moins x صافي ونعاودها دو فوا 2x plus 3 facteur ln x moins x تندير بريم لهادي بريم لهادي فهمتو دابا لا ديريفي ديال هادي شحال علاش درتي بريم تما بريم في الاولى هادي هادي حيت هادي هي اف درت لها بريم وهي اف اون ني با اوبليجي بولي لا ماشي ضروري غير هو انا جو بريفير تكتبوها هو ماشي ضروري انا باش نشرح لكم باش من بعد غنطيحوا في دي سيتوياسيون خصني نشرح لكم عاوتاني بهذه الطريقه ها هي بريم لا ديريفي ديال هادي قلنا هي شحال هي 2 بلس 0 اللي هي شحال واش فهمتوها 2 اكس لا ديريفي ديالها هي 2 بلس 0 الله يمسخك بلس هي 5 باش تعرف ما كنقدرش نفكر جوج الحاجات هي مسكينه وما مشى كنت بيدي التير تصبني فرصه تصبني بعض المرات انت بحال هادي بدا تفكر راسك الحاجه الزوينه في بنادم ماشي تشوف لا غير لا الحاجه انا الخايبه شي غنتفكر انا الحاجه ندير لك الخايبه انا الين دو اكس بريم هي اش هي جوست يقول لك مسموم صافي ما كذبناش صافي موان 1 ماشي مشكل 2 فاكتور 2 بلس 0 هي 2 هي 2 ln x moins 2x 2x fois 1 sur x ها النشر هذا شوف رتب الهدف هذا ها هي 2x fois 1 sur x واخا نديرو واحد اللعبه هي 2 sur هي 2x sur x صافي مزيانه هي 2x sur x عاوتاني 2x fois moins 1 صافي هي moins 2x بين انت مزيان غادي معايا في النشر 3 fois 1 sur x هي بلس 3 sur x 3 فهمتيها دابا بيمشي x مع x لا لا ما عرفتش شي ساهله ما صايبش moins 2x moins 2x هي شحال هي moins 4x هادي هي بلس 2 moins 3 2 moins 3 plus 3 sur x هادي شحال هي moins 1 هي 2 ln x moins 4x moins 1 plus 3 sur x صافي هادي لا ديريفي الاخرى نعم راه شي بيخرجوا قولي لي ستي هنا لا ديريفي f prime de x هي اش x puissance 3 ln x هذا سي ان برودوي ياك اش بغا يعطينا هو x puissance 3 دار 4 بلس قال لك الضرب ضرب باباك الله وبغينا نديرو بريم لهادي وبغينا نديرو بريم لهادي بريم صافي هي 3 زيكس ياك او كاري نجي يلاه بين تسب معاك بلس x puissance 3 fois 1 sur x اش بيطرا صد بينا نحيدو ديك بتمشي هادي مع هادي بتولي هي 3x au carré ln x plus x puissance 2 صافي واش ما تيباناش انه ممكن نعملو به شوف شوف فين عافاك سلمى الله يرزقك هنا ضروري هنا ضروري هنا واحد بارك لا لا ما كاينش واحد واحد x au carré تمشي لنا للظلمه يلا شوف هنا عندنا فاكتور اون كومان x au carré دونك نقدر نعمل به اش بيعطينا بيعطينا الضباب بيعطينا 3 x au carré facteur 3 ln x plus 1 عرفتوني كي درت لها هادي عرفتكم ما درتوش لها هكا عرفتكم درت لها هادي ولا ما عرفتونيش عملنا باكس او كاري عندنا فاكتور اون كومان واخا انا نوريكم التعبير كي درنا شوف هنا ياسر شوف ياسر واش نكملوا الحساب ولا نخليو هكا لا بغينا نكملوا الحساب دابا انا بغيت الطابلو دو فارياسيون ديالها بغيت نفكركم في شي حوايج صافي الا عملنا باكس او كاري اش نديروا لهذا هي 3 x au carré ln de x sur x au carré plus x au carré ها فينا لا رجيلي بغيمشي هذا مع هذا بغيمشي هذا مع هذا اش بيبقى ln de x فوالا بقى هي 3 ln x plus 1 ماشي هذاك الشيء اللي خرج عرفت هذا اللي خرج لكم نتوما هادشي
دابا هو بيجي لنا الطابلو دو فارياسيون انا بغيت نجيب طابلو دو فارياسيون فوالا ردوا البال. الا بغيتو طابلو فاغاسيون كبيره عند الاخر. لا ما فهمتش الحل الوطني تيقول لك مونطري كو اف بريم دو اكس ايكال. وما نديروش بلا طابلو دو فارياسيون. شوفي انت في الوطني تجاوبي الاسئله اللي سولوك عليهم مازال دابا نتوما ترينيو. ما تجيش انا غنوريكم كيفاش بيتعاملوا مع التمارين اصبر تعلموا لي تكنيك الحساب اذا عرفتوا الحساب كلشي بيجي ساهل داكشي الاخر غتبقى بسيط صافي. بغينا نديرو l'étude de variation شوف هنا étudier la variation de f sur 0 plus l'infini اللي هو الدومين ديال الديفينيسيون صافي. عافاكم هنا اول حاجه قلنا خصنا نديرو الطابلو دو سين ديال اف بريم ياك هادشي قلنا قبيله. الا بغينا نديرو ليتود ديال لا فارياسيون نديرو الطابلو دو سين ديال اش اف بريم. اف بريم. دونك اش اف بريم دو اكس شحال تسوى قلنا هي اكس او كاري فاكتور 3 ln x بلس 1. هذا برودوي اكس او كاري ديال لو سين ديالو بلوس بوزيتيف اكس او كاري كبر من الزيرو. واش غنحل المعادله؟ لا فوالا غادي ندير اون اكس او كاري quel que soit x appartient 0 plus l'infini اكس او x au carré positif. بوزيتيف Alors le signe de f' est celui de de 3 ln de x Voilà. plus 1 فكرتي هادشي غادي ياسر؟ 3 ln de x Alors. plus 1 تيكالا 0 Le signe de f' là il a un produit. Il a un produit شي حاجه au carré plus شي nombre positif او لا ديما كنكتبوا هادشي. شي حاجه بوزيتيف دائما لا عرفنا شوفي لك خص يكون عندي الضرب واحد من لي دو فاكتور عرفتو انا بوزيتيف واش هذا بوزيتيف هذا ما عرفناش بوزيتيف باش غنعرفو X au بوزيتيف carré. او كاري اكسبونونسيال اكس او كاري زائد نومبر بوزيتيف فهمنا او كاري زائد او كاري شي حاجه بحال هكا كلهم كيكون باين بوزيتيف بوزيتيف تيكون باين Moins بوزيتيف موان فوا موان شي حاجه باينه صافي باين. تنحيد دابا هاد الجمله داكشي اللي عرفتو بوزيتيف تنجي تنحطو تنقول ها هو عندنا واش فهمتي تنقول هذا هو البوزيتيف. Alors le signe de f' est celui de h حيت x au carré est celui de 3 ln x plus 1. هادي الطابلو السين ديالها تعرفوا كيفاش قادتو درناها قبيله نحلو معادله ايكالا 0 شوف هنا بلس 1 ايكالا 0 ايكيفالون واش ديما ايكال 3 دائما هادشي الا كانت ln de x نومبر فوا ln de x بلس نومبر دائما ايكالا موان 1 ايكيفالون هي او موان هي موان 1 sur 3 قلنا خصنا نجيو ln بوحدها هي دونك x égale à e puissance moins 1 sur 3. حنا لقينا لا سوليوشن. الامتحان تيكون ماشي ساهل ماشي تنديرو حنا دابا تفهمنا. هنا ولفوا لي التكنيك وتعلموا الحساب باش ما يخلعكمش الامتحان. بعثنا 0 بلوس لانفيني بلس لانفيني وبغينا نديرو هنا اش اف بريم دو اكس قلنا لو سين ديال اف بريم هو ديال هذا هي بلوس e puissance moins 1 sur 3 وهنا اش بيكون عندي بلس حيت 3 موان اف صافي. هنا ديكروسونت هنا ديكروسونت هنا كروسونت ولكن شي لا كيسيون طلبوا منا étudier le signe ماشي دريس الطابلو دو فارياسيون هي 0 بلس انفيني. هي غنديرو الجمله تاع قبيله on a on a quel que soit x appartient à l'intervalle 0 ديك Voilà. راه ملي كتكون ديك ديكروسونت كروسونت لا شوف لا كيسيون شوف لا كيسيون étudier la variation ماشي دريسي لو طابلو دو فارياسيون. كاين فرق بين دريسي لو طابلو دو فارياسيون وبين étudier la variation فهمنا. étudier la variation il suffit de dresser le tableau de signe ديال f' وتنجي تنبدا تنقراه تيجي لا فارياسيون هادي. الا عقلتو قبلاش كنت نقول لكم كنا تنديرو داك لي زينيكواسيون كنا ندير في لي زينيكواسيون فرضت عليكم تقادوهم بالطابلو دو سين باش نتعلموا نقراو هذاك الطابلو دو سين. واش فهمتوا اللي نقول لكم كاين دوطخ تكنيك باش نحلوا هذوك لي زينيكواسيون ولكن هذيك الطريقه اللي خدمنا بها على قبل هادو صافي. quel que soit x appartient 0 e puissance moins 1 sur 3 f' de x ها كتبها شتيها كي دايره سلمى x f' صغر من 0 alors ضروري نديرو الطابلو سين. ديال اف بريم الا قالك لا فارياسيون دارو طابلو دي صافي. الوغ اف مالا est décroissante sur l'intervalle sur 0 ما عرفتش تقول انت ما كتجيش داك سور الانترفال. انا اه ما بقاش ليا بلاصه في لا كانت البلاصه كانت لا اون شفتي باقدني هنا باي كنكتب كبير f prime supérieur ou égal à 0 alors le signe alors f est croissante sur
يلا عشان الله عزت عزت نشوف مسكين هاني صحيت انا تنشوف فيك بديتي نسية صاحبتي تجور لا يلا تاتك لا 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 باين والله لا لا، شي شفتك. دم يعني لا شفتك هو من تتبان قبيله وهي أنا مرفوعه كنشوفها فهمتي هكا. دابا عاد راه هي ملي طلعت هنا اكتشفت انها راه مشات تقرا الهندسه عاوتاني صافي ما فيهاش حساب بزاف كل واش دابا هما غيعطونا حساب بزاف ولا لا مشات تكون بزاف الحساب شنو غير ساهل ردوا البال اف بريم دو اكس قلنا فينا لو برودوي اللي عندنا هو هذا اكس بلس 1 ln x بلس 1 بلس x بلس 1 ln x بلس 1 بريم وهنا بريم صافي هذاك شوف الشابوطي لا ديريفي ديال اكس بلس 1 هي اش لا ديريفي ديال اكس هي شحال هي 1 بلس 0 الله يستر الله يستر هادي هي ام هاني ميك اب باي هي هادي شا ان اكس اصلا الا ما انتبي ضرتيني في راسي شنو هذا شي حمقى وحق الله شكون بلس شحال هادي شحال لا ديريفي ديال 1 شحال لا ديريفي ديال 1 يا زيرو ما تقولي رستك زيد على الكونطا زيد على الكونطا يا انا دويت ان سور كاع واقيلا كاع ما سجلتش انيو 1 sur x moins 1 ln x 2 fois قلنا ياك الين دويت انتبه هنا باش ما تعاودش تنسى هادشي شنو راه جيت نتخاصم معاك اشنو لا ديريفي ديال 1 sur x هي شحال يا الين دويت لا ديريفي ديال 1 sur يا carré. moins 1 sur x au carré moins 0 هذا هو 0 fois ln x ان سور اكس plus 1 sur x moins 1 fois 1 sur x وبغيت ننشر صافي 1 sur x au carré moins 0 راه مشات بحال هذيك 0 moins ln x اش ندير علاش هو ال اي moins ln هي moins ln x هي moins 1 sur x au carré ln x هي moins ln de x sur x au carré plus 1 sur شوفي هنا 1 sur x fois 1 sur x هي 1 sur x au carré moins 1 sur x وندير هذيك تما هذيك بلاص ما نديرو الين اكس موا الين اكس سو اكس او كاري مالها باش نحيدوها باش عندك الين اكس وهاد موزا مسكين بيبقى هو ها هو moins 1 fois 1 sur x صافي ها نوقفوا هو في هذا الشيء ولا نبقاو كنحسبوا حتى نوحدوا المقام لا هو بلاتي سيديك صافي سالينا واخا بلاتي ياك سالينا هو اش نوريكم انا القوالب ديال هادشي ضرب لا عرفتي واحد القضيه الا عرفتوا ديروا هادشي ياك فهمتي كنشرح ولا ما فهمتيش لا سي فهمت فهمتي صافي هنا ممكن نحبس صافي داكشي بغيت شوف واحد القضيه في الوطني شي يقول لكم تيقول مونطري كو اف بريم دو اكس تسوى شي حاجه تعطيوها لي تعطيك الريزولتا شراو ستة دوك هادشي كنت ندير بغيت ندير لا ديريفي تابي معايا مزيان انتبهي مزيان باش ما تلفيش تابي الا عندنا لا ديريفي شوفي هنا ديال ان نومبر الفوقاش كاين نومبر وفي المقام اش كاين في التحت اكس كاين لي زيكس ستة نطلعوه لينا فوالا غنشوف لا ديريفي ديال هادشي تعطينا رتب البال تعطينا كسر جديد ايوا شوفوا معايا باش ما تلفوش الا ردتوا البال الفوق ما كاينش اكس الفوق اشنو ما كاينش اكس تنقلب الاشاره هذا لو نومبر مش هذيك اول حاجه وخير رتب البال سادو تنكتب اكس او كاري موا الين دو اكس هذا لا راه هي 3 سور الين دو اكس هذا نوتر اكزومبل هذا ماشي اكزومبل اكزومبل انا صاحبي حيت كاتب نعم. وحده راه ما واخا شوف معايا تنقلبوا الاشاره لو نومبر للفوق وتندير دو بارونتيز للفوق ودو بارونتيز لتحت لي بارونتيز ديال تحت ندير لهم او كاري ولا بارونتيز الفوق تندير لها بريم عندك موان وتنشد ديالها المقام تنشد هاد دو تنقلب الاشاره وتنخرجوا تيخرج في حالته تندير موان دو تنحل دو بارونتيز الفوق والتحت هادو غادي تعاودوا دو فوا فوالا تندير اكس او كاري الله يعطيك الصحه موان الين اكس او كاري موان الين اكس صافي واش هادشي صافي مزيان هاد لا ديريفي تعرفوا نحسبوها الا رتو بالي ما تعرفش يحسب دوك لي ديريفي ما يعرفش هادشي يا دو اكس موا ان سور اكس بعد عطينا هي موان 2 فاكتور 2x موان 1 سور اكس وهنا شنو وهنا ما نشروش يلا صافي غادي نعاودوها دو فوا لا صافي لا ما نعاودهاش نخليها زعما تبقى بحال هكا تبقى بحال هكا ولا نشر الفوق عادي بغيت بلاتي زعما وراه نشرنا الفوق. ما درنا لا. دو وكاري قاعده لا ما نشروهاش مزيان هاد لو كاري هذا تيعطيك هذا بوزيتيف دونك الا بغينا نديرو الطابلو دو فارياسيون سي تري نحسبوا غير فاسيل الفوق فوالا اون هذا بوزيتيف الوغ لو سين دو اف بريم دو اكس هو سولوي ديال البسط حلوه بحال هكا فوالا وا ساهل صافي
واضحه شي حتى لهنا دغيا حيت كنديرو الكاري اللي فوق البريم. نديرو بريم تقرب الاشاره ديال لو نومبر ولكن هادشي اللي عندنا نومبر واش باين هادشي صافي صافي باين هادشي كاري فوق. يلا دوزو لا بروميير واش قالت لا بروميير اف دو اكس ايكال